قلت ازاي وهي عايشه معايا؟ يعني الطريقه اللي بيها الدنيا. عاش طفلا وحيدا، الخوف، الوحده، دول اصحابي اللي ما سابونيش لحد دلوقتي. هغني يا كمال، هغني. ايه؟ هغني. تغني. كان عليه ان يقاتل كي يسمع صوته. على قد الشوق اللي فعله. انا عالي عبد الوهاب احسن. ارجوك اوعى تكرهني بسبب حاجه زي دي. انا ما اسميش عبد الوهاب، انا اسمي عبد الحليم. يا جماعه انا حاسس ان احنا هننجح. صدقوني انا احساسي ما بيخيبش. صفيني مره وكفيني مره. انت ايه اللي عملته ده يا فندم؟ ده انا ابن الصبر طلعت معاها. احلف بسماها وبترابها. يا حليم احنا جينا نغني للناس، غنينا عليهم. معنى كده ان احنا نبطل غنى؟ عدى النهار والمغربية جاية تتخفى ورا. صنع بصوته تاريخ أمة. الأسطورة حليم. لو أني أعرف أن الحب خطير جدا ما أعجب. يعمل حركة ليه؟ ليه؟ حبيتها بأمر الحب. اسمع يا حياة قلبي نداء. بس انا ما اقدرش استغنى عنك. وبعدين انا متاكده ان هو بيحبني وهيتجوزني. يا احمد زكي. الحقيقه تعرفها مني انا، مش بالاشعار والكلام الفارغ ده. الحقيقه كل ما فيها من ذكريات حلوه. عبد الحليم يحبك انت؟ ما كانش ممكن يحب غيرها. نوال ما تبصش الا صاحبها. انا بحب كل حاجه فيك يا حليم. انا هختفي من حياتها اللي هو انا. انا بس بنرسل. انا كمان بحبك. انا عايش عندك وهموت عندك. يبقى مصيبه لو الكلام اللي بيقولوه ليه صحيح. مبيعات المستورات بتاعتك قلت. هو الفن بالاوامر حاجه. ارتاح يا حليم.